ايوه. مهما العالم قالوا ما بنترك عام ولا بنرضى بداله. هلو الان روجيه حبيبي، شو اخبارك؟ كيفك ريس؟ حبيبي شو وين هون؟ ايه مبروك. الله يبارك فيك. عشو بس؟ شو ما ترشحت؟ لوين؟ على الانتخابات. لا ما ترشحت. بلا مزح. وحياتك ما ترشحت. عم تمزح معي؟ لا انا ماني مرشح. روجيه وحياتك ما عم روجيه خلص بقى، وحياة انا، وحياة انا وروجيه عم بقول لك ما بيصير. لك ماني مرشح. شو بقى؟ بلا سؤال، عم تحكي جد؟ انا بلا مزح. يي بلا لا محتاج. وحياة انا وروجيه ماني مرشح. شو بقى؟ ما بصير. انت فهمان غلط. لازم تكون مرشح. لك ماني مرشح. ليه يا خيي؟ ما في حدا بالطيار الا منه مرشح. شو ما في حدا؟ عم تمزح عم تمزح معي؟ لك لا عم تمزح معي. لحظة لحظة، شو ما في حدا بالطيار الا مرشح؟ روق شوي. كلنا مرشحين. ميشيل ترشح؟ كلنا. شو عم تحكي؟ الي الي يي جان ايف. جان ايف مرشح؟ ايه. بشار فرانسوا وفرانسوا الفونس. الفونس ترشح. ما في حدا. لك خالتي ترشحي. ام جاني ترشحي؟ كله كله ترشح. العما شو عم تحكي؟ عم تمزح معي انت؟ لو وحياة، لو عمل لك وحياة انا يي ليه ما عم تصدقني طيب؟ ماني مصدق، انت منك بالطيار. لك كيف ماني بالطيار؟ انا اللي منك بالطيار، انا اللي بالطيار بتقلي ما انت منك بالطيار، انت لو بالطيار بتترشح، منك بالطيار خلص. هلا كل شيء في بالطيار مرشح؟ ايه الا انت. الا انا؟ ولو رجع. لا كثير هالقد، خليني اروح شوف شو بدي اعمل. تعال هون، وين رايح؟ بدي اروح شوف الكوادر. ايه. عشو كلهم مرشحين الا انا ماني مرشح؟ معقول يا؟ معقول انت بالطيار منك مرشح؟ وانا ما بيطلع لي اترشح انا؟ بلا. نازل عم غني ما بنرضى عون وما بنطرى بداله، بدي شو هي؟